السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين مسيلمة الكذاب يعني قال اللي خلط فيا يلقاني واقف قدامه امام داره. قالها الحافظ الراجي والوزير الشباب والرياضة، قالوا ما تعرفونيش انا شكون. malgré هو شاهدناه هنايا كيهدر هكا شوية سمين وعينيه خارجين كلش، رانا نشوفو في هذه الايام ناس يرسلونا التصاوير تاوعو نقص شوية وعينيه دخلو، غادي بالك شعرو يطيح وما يوليش يشوف. جميع اللي كلا وشبع، شو جميع اللي كلا وشبع في عام الجيفه، تعرفوا شكون اللي يشبع في عام الجيفه؟ عام الزمان شكون اللي يشبع؟ ايوا كاع عينيهم، كاع عين نقصوا من عينيهم وشعورهم طاحوا. واحد من هذو، هذا اللي راه يهدد في حافظ الدراجي والوزير ما على باليش كاع بيكم. قالوا لا كانت شوية هنايا، كانت شوية كانت الفرفاره هنايا، كانت حامية شوية. les jeunes كانت الفرفاره عندك حامية شوية. لا اهدر، راه غادي نزيدوك شوية تسريبات، شوية ملاح، شوية حاميين باش تدفى، راه المشتى وكلش باش تدفى. غادي نزيدوك. سمعت شو سمع؟ بالنتائج. وما نقول لك حاجة الدراجي ما على باليش كاع بيك، وروح اشكي وتحب نجي لك القطر، نجي لك القطر عادي جدا. انا انسان انا مقصر، ما على بالي بحتى واحد. فما الوزير شباب والرياضة روح اشكي على روحك، وما على باليش كاع بيك، وما على باليش كاع بيكم كاع كيما راكم. واللي يخلط فيا يلقاني واقف قدامه بكل صراحة. ما كانش قانون، انا ما مراش نشكي، ما عنديش قانون، انا نجيبو بدراعي على كل حال. راك فاهم الدراجي وجماعتك يضربوا بالنتائج. وما نقول لك حاجة الدراجي ما على باليش كاع بيك، وروح اشكي وتحب نجي لك القطر، نجي لك القطر عادي جدا. انا انسان انا مقصر، ما على بالي بحتى واحد. فما الوزير شباب والرياضة روح اشكي على روحك، وما على باليش كاع بيك، وما على باليش كاع بيكم كاع كيما راكم. واللي يخلط فيا يلقاني واقف قدامه بكل صراحة. ما كانش قانون، انا ما مراش نشكي، ما عنديش قانون، انا نجيبو بدراعي على كل حال. راك فاهم الدراجي وجماعتك. الله يعجب هذا. عجب والله عجب. بالنتائج. وما نقول لك حاجة ضربوا بالنتائج. وما نقول لك حاجة الدراجي ما على باليش كاع بيك، وروح اشكي وتحب نجي لك القطر، نجي لك القطر عادي جدا. انا انسان انا مقصر، ما على بالي بحتى واحد. فما الوزير شباب والرياضة روح اشكي على روحك، وما على باليش كاع بيك، وما على باليش كاع بيكم كاع كيما راكم. واللي يخلط فيا يلقاني واقف قدامه بكل صراحة. ما كانش قانون، انا ما مراش نشكي، ما عنديش قانون، انا نجيبو بدراعي على كل حال. راك فاهم الدراجي وجماعتك. عاقل والله، صعيب على بالك والله، صعيب والله. يضربوا بالنتائج. وما نقول لك حاجة الدراجي ما على باليش كاع بيك، وروح اشكي وتحب نجي لك القطر، نجي لك القطر عادي جدا. انا انسان انا مقصر، ما على بالي بحتى واحد. فما الوزير شباب والرياضة روح اشكي على روحك، وما على باليش كاع بيك، وما على باليش كاع بيكم كاع كيما راكم. واللي يخلط فيا يلقاني واقف قدامه بكل صراحة. ما كانش قانون، انا ما مراش نشكي، ما عنديش قانون، انا نجيبو بدراعي على كل حال. راك فاهم الدراجي وجماعتك. والله العظيم، والله لا ولا راجل، لا والله العظيم لا ولا. ودي ما تقولش مع ارتيتا، كنت قاعد تكذب على الشبيبة. ارتيتا ما ارتيتا وصحيح، شدك شدك. ايه قلت لك باللي نربيكم، ندير لك اعاده تربيه، تعاود تولي اعاده التربية بمعنى الكلمة، باش ما تزيدش تغلط، عمرك لا تغلط يا خويا. وتقول لهم بلي انا ما نستعرفش بالقانون، ما نروحش القانون نجيبها بذراعي، ولا تقول لهم لا ليه تهضر معاه لهم كيما هكا. العدالة العدالة العدالة. ياه وانتم كنتو تتهموا في الناس بالخيانة وتتهموا فيهم بالفساد. عندك ادلة؟ من ادلة؟ ما ادلة كيما هذيك البقرة الحالوب، راهم يجيبوا التصاوير مركبين ويحطوهم. على ولا والله العظيم، والله نبقى حيران الناس هذو normal عادية. يوروا لكم باللي يعاينوا في، هما يقول لك هذو اعداء الجزائر، هما ناسين رواحهم، هما غير هنايا 2020 2019 ناسين رواحهم شا كانوا يديروا، كيفاش كانوا يعايروا حتى في رئيس الجمهورية ما خلاوش. من بعد يجي يقول لك كاين اعداء وراهم يديروا. يا ودي الشيطان، الناس مركبة على قلبك داخلتيه، خاطر الناس تشوف من الداخل يشوفوا القلب تاعك l'estomac الرياس مرة يركبوا عليكم يشوفوا، نتوما ساهلين مرة ولا يشوفوا كاش كاين، راكم فاهمين؟ هيا رانا قارعوا لك صعيب، هذا واعر، هذا واعر. الحاج بن سديرة يعني عند الحاج بن سديرة تسمعوا به، هذيك هي. ايوا لا عنده الحق، لا عنده الحق هو. اقسم له يروح هكا وتيري ولعب وصايك، هذه هي. هذا المدرب انا بقيت حيرة ويهدر يعني زعماك عادي normal. ياه تهضروا محسوب normal. ياه ما حسبتوها سهلة ولا؟ ما قلت لكم غير هاك أجمل وصايك. ياه هاي هذا نقارعو لك ما تبقاش ولي تضربنا كاع، غير بسياسة غير بشوية، على ما تقلق ما والو. ما تبقاش غير ما تنرفاش برك. واعر والله لا واعر، هذا مسيلمة الكذاب، هذا واعر واعر صعيب صعيب صعيب. septième dan مرة ولا والله لا septième dan مرة ولا عنده ولا ها. من بعد نديرو لك واحدة جديدة، من بعد تسمع روحك، باغي تسمع روحك تسمع روحك normal، من بعد تسمع روحك، بعد ديك واحدة شابة باش تحبس هذيك الشيتة تاعك، يعني بغيتو تدوروها منا وحنا مع الرئيس الجمهورية منا. درت لك واحدة تعاير في الرئيس direct، ليجان تعاير في الرئيس، تا شكون تقول له كابتك ولايتك، تا شكون تا شكون، لأنك منافق. غادي اللي تبغي تهدر عليه غادي ندير لك فيديو عليه، ندير لك هكا نقول لك اسمعوا اسمعوا هذا شا كان يهدر. كيما نهار ذاك داغليتش دلوشه بغيت زعما تنشعو معاك بالله طاف طاف، درت لك هاليك راك تعاير فيه. إيه بشوية كاع ما كاش كاع مشكل، رانا معاكم رانا معاكم. راني موراك. او على تعقل علي قلت لك غادي نلها لك، فما كنت موجد لك كلش، على بالك بيها موجد لك كلش. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. والمشي abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو.